بسم الله الرحمن الرحيم. حلقتنا عن رؤية الكنز في المنام لابن سيرين. تعبر رؤية الكنز في منام الشخص عن المشاكل والصعاب التي يحاول الشخص تجاوزها مهما كلفه ذلك، والعمل الجاد والمثابرة من أجل تخطي العقبات. وإذا كانت الرؤية امرأة فهذه الرؤية بترمز إلى العديد من الدلالات، منها حدوث مناسبة سعيدة في القريب، أو الاستماع لخبر سار، أو استقبال مفاجأة مفرحة. يقول ابن سيرين إن رؤية الكنز وتنظيف المنزل من الأتربة من الرؤى التي تدل على التخلص من الهموم والأحزان وانتهاء حالة الفوضى من حياة الشخص الرائي. بتشير هذه الرؤية إلى أن الرائي يرغب في أحداث الكثير من التغيرات الإيجابية في حياته. ورؤية المكنسة هي بتعد إشارة إلى التخلص من الأمراض والتعافي. أما رؤية كنز البيت للشخص الفقير دليل على الغنى والحصول على الأموال الكثيرة، وتعبر الرؤية عن التحلي بالخصال الحميدة وتواضع وكرم وتقوى. أما إذا كان الرائي غنيا وشاهد أنه يكنس بيته أو رأى الكنز بصفة عامة فهذه الرؤية غير محمودة وبتشير إلى الفقر وتقلب الأوضاع رأسا على عقب. تعد رؤية الكنز بصورة عامة من الرؤى التي لا تنذر بالشر أو حدوث المكروه، بل على النقيض بتعبر عن التغييرات المحببة للشخص التي يكون لها أثر إيجابي على المدى البعيد. تفسير رؤية الكنز في منام العزباء. بتدل رؤية الكنز في منامها على الرغبة في تحقيق الطموح الخاص بها. رؤية الكنز في منام العزباء بتدل على حدوث الكثير من التغييرات الإيجابية في حياتها، وكمان إحداث نقلة نوعية في الطريقة التي تعيش بها. فإذا رأت أنها تقوم بتنظيف المنزل أو تنظيف منزل أبيها فهذه الرؤية إشارة للزواج في القريب العاجل. طيب، إذا رأت الفتاة العزباء أنها تستخدم المكنسة الحديثة وتقوم بتنظيف المنزل فهذا بيدل على الدخول في بعض المشاريع التي تعود عليها بالنفع السريع. رؤية كنز السلم بيشير إلى التخلص من الهموم والمتاعب والأحزان في الحياة، كما بتدل أن هذه الفتاة صاحبة الرؤية ذات خلق حسن دائما ما تسعى إلى فعل الخير. بتعبر كمان رؤية الكنز كذلك عن الخير والرزق الوفير والتوفيق في كامل أعمالها القادمة. وإذا كانت طالبة جامعية أو في الثانوية العامة فهذه الرؤية بتدل على النبوغ والتفوق. وفي حالة رأت أنها تكنس وكانت سعيدة فهذه يبشرها بقدوم مناسبة سعيدة أو خبر طال انتظاره منذ فترة طويلة. ورؤية المقشة أو المكنسة في منام الفتاة العزباء الغير متزوجة بمثابة إشارة للزواج عن قريب من رجل كريم وغني وذو منصب كبير، كما إنها إشارة للسعادة في الحياة الزوجية. وكنس الشارع في منام العزباء. إذا رأت الفتاة إنها تقوم بكنس الشارع فهذه الرؤية ذات دلالة على اتقاء الشرور واتخاذ سبل الأمان وتحصين النفس من الحسد والعيون الحاقدة. وإذا شاهدت العزباء إنها تقوم بكنس الشارع فهذا يدل أيضا على وجود تحسن في الأحوال المعيشية والقدرة على تحقيق الأهداف. إذا كانت الفتاة طالبة فهذه إشارة للنجاح والتفوق في الدراسة والحصول على وظيفة. تفسير الكنز في منام المتزوجة. إن رؤية الكنز وتنظيف البيت في منام المتزوجة هو دليل على الرغبة في التخلص من الهموم والمشاكل في الحياة، وهو إشارة لحدوث العديد من التغيرات الإيجابية في حياة السيدة. رؤية تنظيف وترتيب المنزل من جديد بيشير إلى حمل السيدة عن قريب، وكذلك إذا عثرت على نقود أثناء التنظيف فتلك الرؤية أيضا إشارة للحمل والتيسير في الولادة. رؤية كنس البيت تعد إشارة إلى تحسين الوضع الاقتصادي ودليل على وجود تحسن ملحوظ في العلاقة بينها وبين زوجها. أما إذا رأت أن زوجها هو من يقوم بتنظيف المنزل فهذه الرؤية إشارة للمحبة والسعادة بينهما. وقد تعبر ذات الرؤية السابقة عن وجود من يحاول عرقلة هذه العلاقة وإفسادها بكافة الطرق، لذا على الرؤية أن تمنع أي شخص من اقتحام حياتها أو إبداء رأيه في أمور لا يعلم عنها شيء. وفي حالة شراء المكنسة أو أي من أدوات التنظيف في منامها فهذه دلالة على عقل السيدة وعلى قدرتها على إدارة الأمور بصورة كبيرة. إذا رأت أنها تكنس غرفة أبنائها فهذه الرؤية بتعبر عن تقديم النصح لهم ومساعدتهم على تخطي الصعاب والوصول لأهدافهم دون خوف. تفسير رؤية الكنز في منام الحامل. رؤية الكنز في منام الحامل من الرؤى المحمودة
التي تدل على السلامة عند الولادة والتمتع بالصحة. ورؤية إنها تكنس هي إشارة على انتهاء مرحلة صعبة من حياتها. وتدل الرؤية كذلك على استقبال العديد من المناسبات السعيدة التي يجتمع فيها الكثير من المقربين منها. أما إذا رأت السيدة إنها تكنس بيتها فهذا دليل على الرزق الكثير وعلى الأموال الوفيرة التي سوف تحصل عليها عن قريب. والرؤية بصفة عامة تشير إلى العمل من أجل التخلص من بعض العادات السيئة والسلبية التي كانت راسخة في شخصيتها، وزرع عادات أخرى تتناسب مع المرحلة القادمة في حياتها. دي كانت حلقتنا النهاردة، أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم لايك وشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.